ربات فام. ربات فام حاجة أخرى. نرجعوا معاكم في دار كبيرة ل11 غير 4 وإحنا توا حلت علينا الضيفة في دار كبيرة دكتورة رانيا ركاز شاوش طبيبة أسنان. مرحبا بك. عايشك أحلام. مرحبا بك معنا. احنا اليوم باش نحكيو معاك على حاجات تخص رمضان، تخص الناس الصايمه، وزاد اخترنا باش نحكيو معاك في موضوع الصغار والعنايه بالاسنان. هيك نبداو الساعه بالموضوع اللي يخص الصيام ورمضان، بيسكو احنا مازلنا في رمضان، وجات برشا تساؤلات. مشكورين الناس اللي تتبع فينا، اللي تعطي تساؤلاتها وتطرح علينا التساؤلات وتعطينا الاقتراحات. قالوا لنا اسكو زياره طبيب الاسنان في شهر رمضان فيها سا ديبون شنو هو البوزوان نتاعو المريض، اسكو عمليه بالبنج ولا تقليع ولا سوان اكاهو، شنو هما الحاجات اللي تفطر والحاجات اللي ما تفطرش في عياده طبيب الاسنان في رمضان. بون برشا مواطنين عندهم فكره غلطه في رمضان سورتو، خاطر يقول لك ما نحبش نمشي للدونتيست خاطر باش نفطر فورسيمون نفطر. لا، اذا انت تمشي للدونتيست تعرف روحك ماكش باش تبلع، دونك سافا فما حتى مشكله، انت صايم ومرك واضحه، فهمت. وبالنسبه للبنج في رمضان، البنج عنده جوست افي باش يبنش، مش كيما السيرام اللي انت باش تحطه باش يعطيك فيه مواد فيه تغذيه فوالا. دونك راهو البنج ما يفطرش مالوغوزمون. هاكا بربي ما تبداش تتسبلوا كوم كوا بلعت حاجه ودرا شنو، راهو اذا كان باش تبلع راهو انت حبيت تبلع وحبيت تفطر. هاكا قالت لكم الدكتوره، راهو ما فما حتى شيء يفطر، حتى شيء ما تبلعش، يعني ماكش قاعده تبلع. وبربي فما خدمه في رمضان على الحساب يجيوك بون هي تنقص شويه الخدمه، مي في الليل الاكثريه يحبوا ياخذوا دي رونديفو بعد شقان الفطر. وانتم تخدموا بعد شقان الفطر العيادات؟ كل واحد وكيفاش. اذا فما اورجونس بيان سور واحد باش يمشي ا تو مومون. باهي تري بيان، هاكا مسهلين برشا على الناس. الوغ جاوبنا على السؤال هذايا، قلنا راهو في عياده طبيب الاسنان حتى شيء ما يفطر، حتى البنج ما يفطرش. ياسر فما لخطه على حكايه البنج ما يفطرش. باغ كونطخ اللي يسال على السيرام، هاكا جاوبت هي بالمناسبه، السيرام يفطر خاطر يغذي البدن. ايمان، انت ديجا جينا سؤال على ريحه الفم في رمضان. نحبوا نسالوك ريحه الفم كيفاش معناها نجموا نتخلصوا منها، كيفاش نجموا نحيوها، سيرتو في رمضان بالذات تحس ريحه الفم كلها تتبدل. باهي، بالنسبه لريحه الفم اون جينيرال فما زوز اسباب. عندنا ريحه الفم الكريهه اللي علاقه ديريكتومون بالفم، ولا عندها سببها امراض اخرى في البدن كيما السكر، كيما امراض المعده. ما هذوكم لازمك تداوي المرض الاساسي ساعه السبب في الريحه هذيك. فوالا. بالنسبه لريحه الفم، ريحه الفم الكريهه نجم تكون سببها وجود صلصال، خاطر احنا فمنا يشيح، الريحه باش تزيد تكثر. دونك اذا فما عندنا صلصال في سنينه، اذا عندنا سوسه سبتنا في ثقب اللي هي تحصلنا في الماكله، هذيك تعمل لنا الريحه. يعني انت ما تفيقش عندك سوسه فيها شويه بقايا من الماكله تعمل لك هذيك الريحه. اذا عندك انفلاماسيون في اللثه، عندك رصاص مش مقدول بالباهي هكا يدخلك شويه في الماكله، ولا غلاف مش معمول بالباهي يحصل لك هيك شويه ماكله، هذيك الكل يسبب لك في الريحه الكريهه. بالنسبه للعباد اللي تحس عندها ريحه كريهه كيكه، راهو واحد لازم يغسل سنيه. تحاولوا في رمضان لازمكم تغسلوا سنيكم، ديما لازمنا نغسلوا سنينا. برشا عباد راهو يقول لك لا ما نغسلش سنيه، نخاف لا نبلع، نخاف لا نفطر. دونك لا، حاولوا اغسلوا سنيكم. وخاطر بريفيرونس دكتوره صباح وعشيه ودي 3 مرات في النهار، سورتو في الليل على خاطر باش ما تباتش لي بكتيري في الليل. فوالا، دونك سورتو هكاكا. وماذا بيك هو دو بريفيرونس بعد كل ماكله، بعد كل وجبه 3 فوا بار جور. هذاك بارفي. فما شي حاجه نعملوها تنحينا الروايح
لي بامبوش فما بخلاف الغسلان عندنا لي بان بوش وعندنا لي سبراي هذوما باش يبدلوا المطعم نتاع الريحه، يعني سبراي جوست باش يبدل لك المطعم. تحط في الساكمان في الساكمان يحطوا في جيبه. فوالا افيكاس سورتو تبدا مثلا ريتم نتاع خدمه من رونديفو لرونديفو، تقعد مده ما تاكلش وهكا فمك حتى معناها اللعاب نتاع العبد ساعات يشيح في الفم ويليث يعمل شويه ريحه اذا كان فما بقايا نتاع ماكله. يولي هاكا ناخذوا السبراي هذيك سامبل اي افيكاس. باهي ايمان سالت على الريحه ديجا، انا حبيت جوست قبل تعليج صغير. جاتنا بحذانا كيما انت دكتوره رانيا، جاتنا ضيفه في الاخصائيه في التغذيه، نشكروها على زاد حضورها بحذانا لهنا، ونشكروك انت زاده بالمناسبه اللي قبل تجي بحذانا قيمناك فكري اليوم. قالت زاده راهو الريحه هذيك تجي للصايم على خاطر فما دي سموم افرازات تخرج من البدن، راهو الريحه ماهيش ديما خايبه، راهو الريحه هذيك دليل اللي فما حاجات باهيه قاعده تصير في بدن الصايم. صحيح ولا؟ صحيح نورمالمون مادام قالتها صحيح 100% صحيح. لا بالحق قالتها الناس اللي تتبع فينا يعرفوا اللي معناها ريحه الفم في رمضان راهي فيها برشا دلالات اللي البدن قاعد يحرق وقاعد يعمل في الافرازات الباهيه. به نتعداو احنا من الريحه. انت توا في كلامك دكتوره حكيت لنا على السوسه، واللي عنده سوسه ظهر لي فما سيركوي باش يتلز يوصل للغلاف والرصاص والكل. صحيح ولا لا؟ خلينا نحكيو عليهم الحاجات هذوما الكل. مناش السوسه تجي؟ وكي تجينا سوسه شنو هما الحلول باش نعالجوه؟ السوسه تجي اسكو سامحني قصيت عليك، اسكو بالحق اللي نعرفوه ملي احنا صغار الحلوى تعمل السوسه توسكي سكر؟ هو توسكي السكريات، والسكريات هذه راهي مش كان تجي من الحاجات الحلوه كهو، راهو تجي من السكر الموجود في الخبز، موجود في النشويات، يعني هذاك الكل نوع من السكريات اللي هي تتفاعل مع سيغتين بكتيري الموجوده نورمالمون موجوده ما تعملش يعني مش نصيف ما تضرش اذا تغسلها. اما اذا انت ما تغسلش وتخليها كيكه وتبات في الليل ما تعمل حتى شيء، بيان سور باش تتفاعل مع بعضها وتولي تعطيك تتكون لك في السوسه، تعمل لك ثقب وتكمل تدخل لداخل حتى شيء يعني توصل للعروق. وقتها كي توصل للعروق شنو يصير؟ هي تدخل لك قبل العروق تعطيك وجيعه بالبرد هكا دو طون زون طون، تنجم انت تستحملها. هو نورمالمون هذاك ربي عطاهولك سينيال دالارم يقول لك برا امشي للدونتيست برا تحرك. فما واحد يقول لك لي خليها هكا تعمل لي ضربات صغار هكا. دونك كي تكمل تدخل في العروق وقتها النوم ما تعرفوش، يقول لك راني بايت ما رقدتش الدواء ما ينفعش، فهمت؟ ولا لهنا تجي مرحله انه باش نرصوا ولا نغلفوا ولا نقلعوا. هذه تجي مرحله انك باش ترصص العروق، يعني انت تكون في مرحله اولى باش ترصص جوست البارتي فوقانيه سوبرفيسيال، تو باش ترصص الداخلاني ترصص العروق. رباط فام حاجه اخرى.